وإذا لقيته جيبه ورواه. لا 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 لا، إذا لقيته جيبه ورواه. كل شي خلص من عندي ايام. اليوم كان جمهور كبير، اكثر عدد من اللي بدا المهرجان. شكرا للجمهور. حاجة واحدة اخرى، ضجه ما تستاهلش ضجه، لانه انا فنان قمت بعمل فني، انا ما عندي فني ما فيه حتى تاويلات. انا نحب الجزائر ومع الجزائر وتحية الجزائر، وانا عايش في الجزائر ومع بلدي وسلطات بلدي ودولة بلدي، ظالمه ولا مظلومة. اللي يحب الجزائر نحبه، اللي ما يحبش الجزائر ما نحبهش. السلام عليكم. اليوم كان جمهور كبير، اكثر عدد من اللي بدا المهرجان. شكرا للجمهور. حاجة واحدة اخرى، ضجه ما تستاهلش ضجه، لانه انا فنان قمت بعمل فني، انا ما عندي فني ما فيه حتى تاويلات. انا نحب الجزائر ومع الجزائر وتحية الجزائر، وانا عايش في الجزائر ومع بلدي وسلطات بلدي ودولة بلدي، ظالمه ولا مظلومة. اللي يحب الجزائر نحبه، اللي ما يحبش الجزائر ما نحبهش. السلام عليكم. اليوم كان جمهور كبير، اكثر عدد من اللي بدا المهرجان. شكرا للجمهور. حاجة واحدة اخرى، ضجه ما تستاهلش ضجه، لانه انا فنان قمت بعمل فني، انا ما عندي فني ما فيه حتى تاويلات. انا نحب الجزائر ومع الجزائر وتحية الجزائر، وانا عايش في الجزائر ومع بلدي وسلطات بلدي ودولة بلدي، ظالمه ولا مظلومة. اللي يحب الجزائر نحبه، اللي ما يحبش الجزائر ما نحبهش. السلام عليكم.